الخوف. أنا عمري ما حسيت إن أنا خايف زي المرة دي. بعد سنين متغرب، بعد سنين بعيد عن أهلي، بعيد عن صحابي، بعيد عن كل الناس اللي أعرفهم، وبعيد عن كل الناس اللي بحبهم. بعد ما كنت دايما بعافر، كنت دايما بصبر نفسي، ذكرياتي معاهم الحلوة والمرة. لكن دلوقتي الخوف بقى حواليا من كل مكان، وبقى بيخشلي من نقطة ضعفي، ضغط نفسي وعصبي مش طبيعي خلاني لازم أخاف على ابني اللي لسه جاي للدنيا جديد. خاف على أهلي، خاف على أمي، على أخواتي، على أصحابي. أنا مش خايف على نفسي، مش خايف إن أنا يجيلي فيروس. أنا خايف بس إن أنا أتسبب في أذى لأي حد من اللي أنا بحبه بطريقة مباشرة أو غير مباشرة. مش عارف أحس إن أنا مطمن عليهم. كل يوم كنت بشوف حتة جوايا بتموت وبرضه بكمل. كل يوم كنت بعمل حاجات كلها غصب عني، كلها مش عاوز أعملها، وبرضه كنت بكمل. كنت كل يوم بشوف الخوف في عيون الناس وبكمل. كنت كل يوم بعمل كل حاجة غصب عني وبرضه بكمل. كنت كل يوم في حتة جوايا بتموت بالبطيء. وحدتي زادت، مش عارفة أفضفض باللي جوايا. حاسة إن الحمل تقل عليا أوي. مش عارفة أطمن على أهلي، مش عارفة أطمن على صحابي. الشوارع بقت مهجورة، مفيهاش ناس، مفيهاش روح. نفسي أكون بحلم، نفسي يكون ده كابوس، وأصحى من النوم ألاقي كل حاجة بقت تمام. ألاقي مفيش حد خايف، ألاقي مفيش حد متغرب. نفسي محدش يتحرم من حد بيحبه. تفقد أبوك أو أمك أو صحابك أو أخوك أو أي حد بتحبه وعزيز على قلبك. بجد هو ده اللي بيموت. الفيروس مش هو اللي بيموت بس، الغربة بتموت، الوحدة بتموت، حرقة القلب على حد بتحبه بتموت، فقدان حد عزيز على قلبك بتموت. في حاجات كتير أوي بتموت في الدنيا دي، بس بتموت روحك قبل ما تموتك انت نفسك. نفسي أصحى من الحلم ده وألاقي كل حاجة بقت تمام. بجد نفسي.